ميدان النفس الإنسانية هو الميدان الذي يصطرع فيه الرحمن والشيطان، يحضر فيه الحضور القدوسي والحضور الإبليسي، فيك، في، فيها، فينا جميعا. وكما نحس أو نشعر بالحضور الإلهي عميقا جدا أحيانا، وهذا يتوقف على مدى عمق تجربتنا الإيمانية، على مدى وثاقة صلتنا بالله تبارك وتعالى، مدى خصوصية ووثاقة هذه العلاقة بالله. أيضا في أوقات أخرى نشعر بمدى حضور بل هيمنة الحضور الإبليسي والعياذ بالله في نفوسنا. يوشك أن يكون هذا ملاكا في مسلاخ بشر، ويوشك أن يكون ذاك والعياذ بالله شيطانا رجيما في شكل إنسان عجيب، وهذا إنسان وهذا إنسان، الحضورين في الإنسان. أنت مهيأ لأن يحضر فيك الرحمن لا إله إلا هو، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يمكن أن تكون عبدا ربانيا وأن تشعر بمعية الله، أي بحضور الله، بمعية الله حقا معك، وتشعر في لحظة معينة حين يتأكد هذا الحضور الإلهي معك، ليس في ساعة ولا في 1000 ساعة ولا في يوم ولا في 1000 يوم، أكثر من هذا. تصل إلى درجة تشعر فعلا بأنه لا حول ولا قوة إلا بالله، تشعر أنك لا تبصر إلا به ولا تسمع إلا به، لا تتكلم إلا به، لا تقوم لا تقعد لا تفكر لا تأكل لا تشرب لا تحيا ولا تموت إلا به لا إله إلا هو، وتشعر موقنا أن هذا الكون كله قائم به لا إله إلا هو. أنت العبد الرباني، أنت البركة الآن بهذا الحضور الإلهي، أنت البركة، أنت النور، أنت السرور لهذه الدنيا، لهؤلاء الأحياء، لهذه البشرية اللاغبة الساهية التائهة، هكذا. لكن يمكن تماما في حالة أخرى أن يحضرك والعياذ بالله، وأن يحضرون. الله قال علمنا أن نتعوذ من أن تحضرنا الشياطين، الحضور الإبليسي. يمكن أن يحضرك الإبليس، الشياطين، فتغدو أو ينتهي بك الحال أن تكون شيطانا رجيما، كالذين نسمع ونقرأ عنهم أيضا صباح مساء في مصر وفلسطين والعراق واليمن والسعودية والكويت وفي كل أرض لله. لكن هذه بلاد المسلمين والعرب. قبل أيام دهس والده بالسيارة، غلبوا، والده كبير في السن، دهسه بالسيارة فقضى عليه. ذاك الذي احتاج إلى شيء من مال فأتى إلى أبيه فأطلق عليه الرصاص، وأخذ المال من خزنته، فخرج فرأى أمه فأطلق عليها الرصاص، ثم هرب وضبط في الحدود، شيء لا يكاد يصدق. وقبل أيام أيضا الذي قتل أخاه، ثم ثنى بابني أو بأولاد أخيه، لأنهما الآن صغيران، نعم، لكن ربما حين يكبران يطالبان بالثأر، فضربهما أيضا فقضى عليهما. ولد بنوت صغار أقل من 5 سنين ذبحهما عمهما في دولة عربية، دولة مسلمة. أما أولئكم النساء اللائي نسمع عنهن كل حين وآخر أنها ذبحت ابنها، قطعت أوداجه بسكين من أجل أن تستتم لحظة متعة محرمة مع عاشقها. في بلاد العرب يحدث هذا، في بلاد المسلمين. والله العظيم إخواني، أقسم بالله هذه الأشياء حين نقرأها أو نسمع عنها، كما قلت لكم، أشعر بالعار كإنسان، أنا إنسان وهذا إنسان، أشعر بالعار وأشعر بالرعب على نفسي. هل كان يمكن أن أكون أنا ذاك الإنسان؟ يمكن، أقول لكم يمكن، دائما ممكن. هذا هو الإنسان، هذا هو الإنسان. يمكن أن يكون فعلا وبجدارة ملاكا رحيما، عبدا ربانيا يذكر بالله لا إله إلا هو، الذين إذا رؤوا ذكر الله عز وجل. لذلك حين تراه يرق قلبك، أنت تذكر الله بمجرد رؤيته. طبعا هؤلاء موجودون بفضل الله، كثرهم الله في هذه الأمة، والله العظيم. أنا أقول نصيحة يا أخواني، نصيحة، إذا وجدت مثل هذا شد عليه يديك تماما، واتخذه أخا وخلا وخليلا وصديقا، ولو كان وحده، واترك من العالمين، لا تبالي بالعالمين. الناس غدوا مخيفين جدا،
مرعبين جدا جدا. أنا شخصيا أعرف بعض الناس على هذه الصفة التي ستسمعون، والعياذ بالله. هناك بعض البشر والعياذ بالله لعنة حقيقية في شكل بشر، لا يمكن إذا اقتربت منه أو اقترب منك أن ينالك خير أو تلمس خيرا أو تشعر أو تحس بخير، هو الشر فقط. وإن دخلت معه أي مدخل هو العار والشنار والخسار، تخسر وتلحقك المعرة وتلحقك اللعنة. أنت في لعنة حقيقية لا يمكن، لأنه عبد بعيد بعيد جدا من الله. هذا عبد من أولياء الشيطان، فقاتل أولياء الشيطان. طبعا القرآن هذا قرآن، أولياء الرحمن وأولياء الشيطان. ولا تغتر أنه مسلم ومن أهل لا إله إلا الله، والله كلمات، أقسم بالله بعض الناس يقول هذه الأشياء كلمات لا يفهمها، لا يشعر بها، لا يعيشها. كما قلت لكم هو مسلم فقط في البطاقة، بطاقة الهوية، وفي المقابل قد تجد من تدعوه أنت وأنا كافرا لأنه غير مسلم، مش من أهل لا إله إلا الله، لكن يؤمن بالله أن الله موجود ويرعى هذا الكون، وأن للناس في يوم من الأيام موقفا بين يديه. وهذا غير المسلم اللي بتسميه كافر أنت، شيء عجيب، لا ترى منه إلا الصدق وإلا البر وإلا الخير وإلا الرحمة. والله تبارك وتعالى هو الأعلم بمصائر هؤلاء، ويغلب على الظن أنهم أيضا من أهل الله تبارك وتعالى ومن أهل النجاة. لا تغتر يا مسكين، لا تغتر. طبعا الناس لا تفهم هذه اللغة الروحية. ويا حسرة، يا حسرة اليوم على علماء المسلمين، طبعا مش الكل، أتحدث عن نفر خاص من علماء المسلمين، وعلى بعض أبناء المسلمين الذين صار ديدنهم السخرية من روحية وروحانية الإسلام، وبيعتبروها أنا أقول لكم بلا هذه الروحانية، بلا هذه الدروشة لا إسلام، سينتهي دينكم، ستنتهون أنتم إلى ملاحدة وزنادقة. هذا جوهر الدين يا إخواني، جوهر الدين أن تدرك أن هذا الكون كما له ظاهر له باطن. باطن هذا الوجود يا إخواني يدبره الله بقوانين أخرى تنتمي إلى عالم الروح، إلى عالم الغيب، مش إلى عالم المادة. إذا أصبحنا ماديين تماما، ما الفرق بيننا وبين الملاحدة، بيننا وبين الزنادقة؟ يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا، هم يعلمون أكثر منك. إذن كيف سأوضح هذا يا إخواني؟ سأوضح هذا الفرق بين زنديق أو كافر أو ملحد أو شكوكي لا يعترف بالله لا بوجوده ولا بعنايته ولا بهيمنته، حين تخوض معه أو يخوض غيرك معه تجربة خصومة. انتبه، كن على حذر، هذا خطير جدا. هذا سيتوسل كل وسيلة وسيؤذيك أذية بقدر ما يستطيع. إنسان ملحد كافر هذا ما لا يخاف الله تبارك وتعالى، هذا سيتكلم في عرضك، سيطعن في دينك، في أمانتك، سيفعل أي شيء، وإذا أمكنه أن يتخلص منك بأي طريقة يتخلص، ويبصق على قبرك أيضا، عادي طبيعي. لماذا؟ لأنه من الكفار الذين يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا لا علم له بالله. المؤمن يختلف تماما، المؤمن ما أحسنه ولا تعرف حسنه إلا حين تخاصمه يتقي الله فيك ويعلم في الأخير. وشعاره هو شعار الأنبياء: أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد، وهو موقن وعنده سكينة ريحه ولا تتعبه أن الله قائم على كل نفس بما كسبت، وأنه رقيب، وأنه يسمع ويرى، وأنه سيصفي الحساب بطريقته الخاصة لا إله إلا هو، وأن العاقبة للمتقين، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. هذا المؤمن، هذا ليس مؤمنا بظاهر من الحياة الدنيا، لا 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 أبدا، هو يرى حتى ظاهر الدنيا من خلال باطن الغيب يا إخواني، من خلال عمق الروح السارية في هذا الوجود، عمق الوجود الرباني. لذلك أنا قلت لكم مرة على هذا المنبر وأعيدها، وصدقوني فكروا فيها، يا لها من نصيحة، والله العظيم نصيحة نفسي ولكم. إياك يا أخي المسلم، يا أختي المسلمة، إياك أن تلعب مع أهل الله، مع أولياء الله. العب مع الأوساخ، مع الكذبة، مع الكذابين. إياك أن تلعب مع أهل الله
الذين هم أهله حقا، لأن الله ينتصر لهم وينتقم لهم. ستتحطم، نهايتك أسوأ مما تظن يا مسكين، أقسم بالله العظيم. يقول عليه الصلاة والسلام: إن للشيطان لمة بابن آدم. ما في شيطان لا يتركك، لا يزايلك، بلف وبرجع لك باستمرار، أحيانا بعشش، يقيم إقامة دائمة والعياذ بالله. إن للشيطان لمة بابن آدم، وللملك لمة. الشيطان يلم والملائكة أيضا تلم بابن آدم. طب كيف نعرف هذه الحالة؟ قال لك: فلمة الشيطان تكذيب بالحق وإيعاد بالشر والعياذ بالله. شيطان لا يمكن أن يقول لك خليها على الله، توكل على الله، الله تبارك وتعالى سينتصر لك، الله سيغنيك من فضله، الله سيحق الحق بكلماته. أبدا، يقول لك: أنت انتهيت، قضي عليك، أنت انتهيت، سينتهي بك الأمر إلى السجن، ستقتل، ستفتقر، ستذل، ستفقد وظيفتك، تتلوث سمعتك، قضوا عليك، وتبدأ أنت تفكر في الانتقام، كيف أرد عليهم، كيف أنتقم منهم، وتبدأ منهم، وتبدأ تستنصر أيضا بأعداء الله على أعداء، ودخلت في مدخل من أسوأ ومن أبشع المداخل وأكثرها تلوثا. شيطان، هذا حضور شيطاني، هذه حالة شيطانية كانت لديك، انتبه، حالة إبليسية. الحضور الرحماني: وإن للملك لمة بابن آدم. كيف يلم بنا الملك؟ قال: لمة الملك تصديق بالحق ووعد بالخير، تصدق أنت، ودائما يكون لديك هذه الطمأنينة العجيبة، الغنى. إن سألتم الله تبارك وتعالى فضمن وفي رأس ما تسألونه سألوه أن يغنيكم به لا إله إلا هو. قولوا: اللهم أغننا بك، اللهم أغننا بك، أغننا بالافتقار إليك. هذا الغنى. تعرفون هناك أناس لديهم الملايين ولديهم السلطة النافذة، والله العظيم يا إخواني ما ينبغي أن تحسدوهم ولا أن تغبطوهم، أقسم بالله، بالعكس. أنا أقول لكم: من لديهم السلطة النافذة يتحكمون في عباد الله، ومن لديهم الملايين وعشرات ومئات الملايين هم أحرى أن ترثوا لهم، تحزنوا من أجلهم. حسابهم طويل طويل، وطبيعي أن يكون حسابا طويلا بغض النظر، إما نجوا وإما هلكوا، لكن حسابهم طويل على كل الأحوال، طويل طويل. لكن الذي حقه أن يغبط، ما نقولش حسد، غبطة، أن يغبط. تعرفون من؟ الذي آتاه الله شيئا، الذي آتاه الله شيئا من سلطة أو من مال، لكنه يدبر هذا الشيء من سلطة أو من مال بأمر الله، في رضا الله ولوجه الله. والله العظيم هذا الذي يغبط، أقسم بالله العظيم، هذا الذي على كل واحد منا أن يتمنى أن يكون مثله.